بعد ما اتكلمنا المره اللي فاتت على الاسباب الغير فمويه اللي ممكن تسبب لك رائحه الفم المزعجه والغير محببه، وقلنا ان انت محتاج تراجع اخصائي الانف والاذن او اخصائي امراض الجهاز الهضمي او الامراض الباطنيه لمعرفه سبب المشكله وعلاجها عشان تتغلب على رائحه الفم. النهارده بقى هتكلم على الاسباب الفمويه اللي ممكن بسبب مشاكل في اللثه او الاسنان تظهر عندك رائحه الفم الغير محببه. نبدا باكثر الاسباب واشهرها، وهو تراكم الجير والبلاك على الاسنان وعدم العنايه بنظافه الفم باستخدام الفرشه بصوره منتظمه. وزي ما احنا عارفين ان تراكم الجير واهمال الفرشه والمعجون ممكن يعمل لك جيوب لثويه، وبالتالي هيكون عندك تراكم للبكتيريا وبقايا الطعام جوه الجيوب اللثويه، وده بيعمل التهابات شديده في اللثه، وبالتالي هيعمل لك رائحه فم غير محببه. وعشان نتغلب على المشكله دي محتاجين نتابع مع طبيب الاسنان لتنظيف الجير بصوره دوريه، وكذلك تنظيف اللثه والجيوب اللثويه بالصوره المطلوبه، وتهتم انت بالفرشه والمعجون بالشكل المطلوب بصوره يوميه. ثاني سبب ممكن يعمل لك رائحه فم غير محببه هي المعالجات السابقه او القديمه، زي ان انت مثلا يكون عندك حشوه سابقه بتسبب لك تراكم لبقايا الطعام او تركيبه بتحشر الاكل. كل دي اسباب ممكن تعمل لك رائحه فم غير محببه، وعشان نتغلب على المشكله دي محتاجين نراجع طبيب الاسنان ونعيد اي معالجه سابقه غير صحيحه ونعملها بالشكل المثالي عشان نتغلب على رائحه الفم. ثالث سبب هتكلم عنه وهو وجود التسوسات والحفر الموجوده في الضروس، وده بعيدا عن ان هو ممكن يعمل لك رائحه فم غير محببه، التسوس هيبدا عمقه يزيد لغايه اما يوصل للعصب، وقتها ممكن يعمل لك تعفن في العصب ويظهر عندنا ما يسمى بخراج الاسنان اللي بيكون مؤلم بصوره كبيره، وكذلك بيعمل رائحه قويه مزعجه وغير محببه. وعشان كده لازم تراجع عند طبيب الاسنان عشان تعمل اي تسوس او اي حفره موجوده وتعالجها من بدري قبل ما توصل للعصب وتعمل لك. رابع سبب وهو لحميه ضرس العقل، واحنا سبق واتكلمنا عن مشاكل ضرس العقل، واللحميه دي عباره عن جزء من اللثه بيغطي ضرس العقل، وبيظهر عند الناس اللي لم يكتمل عندهم نمو ضرس العقل، وده بيحصل ان بقايا الاطعمه والبكتيريا بتدخل تحت اللحميه دي وتعمل لك رائحه فم غير محببه. وعشان نتغلب على المشكله دي محتاجين ان احنا نزيل اللحميه دي عند طبيب الاسنان او نخلع الضرس نفسه. خامس سبب وهو جفاف الفم، وده بيحصل بسبب قله اللعاب، وزي ما احنا عارفين دور اللعاب الكبير في تنظيف الاسنان وغسل الاسنان من بقايا الطعام والبكتيريا، وده بيحصل لاسباب كثيره منها بعض الادويه زي ادويه الضغط او ادويه الحساسيه او حتى بعض المسكنات، وحتى عند بعض الاشخاص اللي بيعانوا من مرض السكر الغير منتظم. وعشان نتغلب على المشكله دي محتاجين ان احنا نظبط مستويات السكر في الدم عشان نقلل جفاف الفم، وكذلك نراجع طبيب المعالج عشان يبدل لنا الادويه اللي بتعمل جفاف في الفم، وكذلك لازم نزود من شرب السوائل على مدار اليوم. بعد ما عرفنا كل الاسباب الفمويه اللي ممكن تعمل لنا رائحه فم غير محببه، عايز اقول لك على شويه نصايح هتخليك تتغلب على رائحه الفم بصوره كبيره. اول حاجه لازم تهتم باستخدام الفرشه والمعجون بالصوره الصحيحه بانتظام مرتين يوميا. تاني حاجه استخدام خيط الاسنان خصوصا مع الاشخاص اللي عندهم تركيبات على الاقل مره يوميه لازاله بقايا الطعام الصغيره اللي الفرشه ما قدرتش تنظفها بالصوره المطلوبه. ثالث حاجه وهو لو انت عامل تقويم او تركيبات كتيره في اسنانك حاول تستخدم الانتردنتال براش لازاله اي بقايا اطعمه. واخر حاجه حاول ان انت تعمل براشنج للسانك يا اما بالاداه المخصصه لذلك او حتى بالفرشه نفسها لازاله اي بقايا طعام ممكن تتراكم جوه تعرجات الاسنان. وفي الاخر لازم تراجع طبيب الاسنان بصوره دوريه عشان يعالج لك كل التسوسات والحفر الموجوده في اسنانك، ولو عملت كل النصايح دي هتحصل على رائحه فم احسن بصوره كبيره، وهتتغلب على رائحه الفم المزعجه او الغير محببه.